خير حنين؟ انا عابد. ولك دخل بيتك شو مجنون؟ بنت هون هلا بتهز عليك. البنت نايمة. هلا بتفيق بأي لحظة ببوسيتك تنزل. والله العظيم اشتقت لك وما عدت انا بدي فوت لعندك كان بدي فوت. لكن هلا بنت نايمة. شو بدك تعمل؟ بنت هون هلا بتهز. عم بقول لك بدي فوت. وين بدك تفوت؟ وين بدك تفوت؟ شو هالمفتاح اللي بإيدك؟ أعطيني إياه! أعطيني إياه! أعطيني إياه! حتى المراجل الحرق بياخذوا منك بطريقتهم! أعطيني إياه! بحلم اني فوت واطلع وشم الهوا وشوف الناس واتساير معهم. بس ابوك عايشني عيشة الكلاب، عيشة العبيد، عيشة المجرمين والمحابيس. ابوك حبسني عن كل شيء، حبسني عن الناس، حبسني عن الهوا، حبسني عن اهلي، حبسني عن التليفون، حبسني حتى عن روحي. انت شو متوقع من وحده مثلي صار لي محبوسه اكثر من 6 شهور؟ ما بعرف الليل من النهار، مروا علي كأنهم سنين. انا طقيت جنيت كان بدي بس حدا اخذ واعطي معه ولك خرزي يا طفل. وستين تلومت على مين؟ علي ولا على ابوك؟ يا طيبي سيرة امي لك وسخة، الوسخ هو اللي وصلني لهون. انتو شو بدكم اياه يكون بقرة؟ يجي الدور لعندها باخرت السنة مشان تجيب له عشب يحمل اسمه؟ انا حاولت اتحمل بس ما عدت حسنت. تعبت من الخوف، تعبت من الوحدة، تعبت من الملل، تعبت والله العظيم تعبت. انت اخر وحدة بتجيبي سيرة الله على لسانك. الله اللي مو الكون، الله للضعاف والمساكين، بس انتو صار مين اللي رح تتحاسبوا؟ ليك مين عم يحكي؟ طبعا انا اللي بدي احكي، انا اللي بيطلع لي احكي، انا بدي اخذ داري من ابوكي على كل يوم زل عايشني. يعني خنتي؟ كنتي وحدة ساقطة. أنا مظلومة، أنت بتعرفي منيح إنه أنا مظلومة. أنت شايفتي ملاك لأنه أبوكي، بس أنا شايفته وحش كبير، دودة كبيرة عم تمص لي دمي، عم تاكل لي روحي. أنا مظلومة والله العظيم مظلومة. مظلومة؟ بيطلع لك الظالم هو اللي بيوصلنا إنه نعمل غلط. أنا بحياتي ما عديت الإيد اللي مدت لي. لو أبوكي كان منيح معي كنت حطيته على راسي من فوق، كنت صرت خدامي، كنت بست الأرض اللي بيمشي عليها. بس أبوكي ذبحني، أبوكي خلاني وحدة مجنونة وتافهة. أنت بالأصل تافهة، قد ما حطيتي من حجز وتبريرات أنت تافهة. لا شو بدي أقول له؟ إلا إنه هي المرة الثانية اللي بتبات لك فيها مرأة. إلا إنه رغم كل الأبواب والحراس والعفولة طلعت خاينة. والله العظيم لذتي الحزن يا ربي دخيلك.